4, 3, 2, 1, engage. Bonjour tout le monde. درت une petite vidéo pour vous expliquer les étapes. هنا غادي نشرح لكم المراحل باش تقدر تغينيسياليزي لو مو دو باس ديال لادريس اللي عطاك ليتابليسمون ديالك اللي هي du genre nom.prénom@ofppt-edu.ma و ابري غادي نشوفوا كيفاش نانستاليو تيمز باش تقدر تكونيكتا وتشارك في لا فورماسيون ا ديستانس. دونك لا بروميير ايتاب هي كتلونسيو لو موتور دو ريشيرش اللي عندكم سواء في ان اورديناتور ولا في ان تليفون بورتابل سا ريفيون ميم كاع لي زيكيبمون فيهم جوجل. دونك غتابي اوفيس 365 تلونسي لا ريشيرش غادي تافيشاو لك هاد لي ريزولطا دو ريشيرش. غتكليكي على اوفيس 365 لوغين مايكروسوفت اوفيس وغتكليكي وغتافيشا لك هاد لا باج. دونك هذه هي الانترفاس ديال اوفيس 365. تكليكي tout simplement على كونيكسيون فوالا. ابري كتافيشي لك هاد لا باج كي دوموند اللي كطلب منك لادريس ميل ديالك اللي عطاك ليتابليسمون اللي فيها @ofppt-edu.ma. كتكليكي على سويفون و ابري كيدوموندي لك لو مو دو باس. دونك غدير لو مو دو باس اللي عطاك ليتابليسمون مع لادريس ميل. كتكليكي على سو كونيكتي كتخرج لك هاد لا باج هي لا باج دو رينيسياليزاسيون دو مو دو باس. لا بروميير انفورماسيون دوموندي هي مو دو باس اكطويل، يعني غادي دير نفس المو دو باس اللي عطاك ليتابليسمون المو دو باس انيسيال. لا دوزيام كاز كدير ان مو دو باس ا فوتر شوا، كتختاروا نتوما ان مو دو باس اللي مناسبكم. كتكونفيرمي هذاك المو دو باس اللي اختاريتيه في لا تروازيام كاز وكتكليكي على سو كونيكتي. كاين اللي غادي يدوز ليه المود باس بلا حتى شي مشكل، وكاين اللي غيتافيش عليه هذا الميساج ديغور كوم كوا هذاك المود باس اللي اختار فيه شي حاجه ناقصه. دونك انا كنعطيكم ان كونساي، هو ملي تبغي دير ان مود باس دير ان مود باس ان تي بو كومبليكي. دير واحد ان ميلانج ديال لي كاركتير، مثلا دير الحروف ودير الارقام، دير حروف كبيره حروف صغيره ou rajouter un arrobas. Après, cliquez là se connecter. Une fois le mot de passe dialk داز غتافيش لك هاد لا باج وكليكي على suivant. ملي كتكليكي على suivant كتخرج لك هاد لا فنيتر، وهاد لا فنيتر il est vraiment très importante. عافاكم ما تكليكيوش على annuler، خذوا الوقت ديالكم وقراو هذاك الشيء اللي مكتوب تما. سي تري سامبل، يا با دو كومبلكسيتي. غير تيقول لك تما او كاو نسيتي لو مو دو باس ديالك اشنو هي الوسيله اللي بغيتي ترجع بها هاد المود باس. دونك الا ما درتيش هاد المرحله نهار غتنسى المود باس غادي يكون عندك مشكل، خصك تسنى الاداره هما اللي يقادوا لك يعاودوا يعطيوك المود باس. الوغ كو الا درتي هاد المرحله ما غتحتاج لتحد، غدير لا رينيسياليزاسيون بلوتو. تقدر دوموندي لو مود باس براسك. دونك هنا عندنا واحد دو سيركل فيهم دي بوين دانتروغاسيون اللي كيبان لكم. عندك سوا غادي تريكوبيري لو مو دو باس بار لو بيي ديال ان نيميرو دو تليفون ولا بار اون ادريس ميل سكوندير. دونك حنا غنختاروا الوسيله السهله اللي هي لو نيميرو دو تليفون وغتكليكي على كونفيغوري مانتونون. وهنا كتافيش لينا هاد لاباج اللي كطلب منا واحد المجموعه من المعلومات. كتختار لو بيي اللي هي ماروك او بلس 212 وابري في لاكاز اللي جوست تحت منها كدير لو نيميرو دو تليفون اللي نتا كتستعملو واللي ممكن في ديك الساعه يوصلك فيه ان ميساج. كدير لو نيميرو مثلا عندك 0 6 73 15 ايتترا ما تبداش بالصفر، بدا ب 73 وكمل. دونك هذاك الصفر ديما نحيدوه لان ديجا عندك بلس 212 الفوق. دونك كليكي على مونفويي ان اس ام اس وفي ديك الساعه سور لو شون كيجيك واحد الميساج في لو بورطابل ديالك. هذاك فيه ان كود، هذاك لو كود كتكتبو في هذيك لاكاز اللي قبل من فيريفيي. يفو فير اتونسيون، هذاك لو كود كتبو تيل كيلي.
ما دير فيه حتى شي خطا. الا عندك ان شيفر كي مانك ولا شي خطا فيه ما غاديش يدوز. دونك كليكي على فيريفيي. ابري كتخرج لك هاد لا فنيتر وكتشوفوا داك لي دو سيركل اللي كانوا عندنا فيهم لي بوين ديكسكلاماسيون، ولا عندنا غير واحد، الاخر واحد في الحمر وواحد في الخضر فيه لا بتيت كوش فيرت كوم كوا سي بون راه اختاريتو نيميرو التليفون باش ترجعوا المود باس الى ضاع ليكم. وكي كيبان لكم تما مكتوبه شونجي يعني بوسيبل انك تبدل نيميرو التليفون في اي لحظه. الا بدلتي نيميرو ولا جلالك ولا تخسر لك بورطابل ما عرفتي شنو، المهم vous avez un problème quelque part، غتمشي لا بوîte de réception في لي بارامتر دو سيكوريتي غتلقى شونجي نيميرو التليفون وتما عاود دير ان نيميرو التليفون على حسب النيميرو اللي بغيتي دير. juste après qu'elle a terminé. فوالا ابري كتافيشي لك هاد لا باج، كطلب منك جوج ديال لي زانفورماسيون، تختار لا لونغ. باغ ديفو عندنا ديجا لا لونغ فرونسيس ما غاديش نقيسو هذيك لا كاز. في لا دوزيام كاز كيطلب منك لو فيزو اورير، غتختار المنطقه اللي تابع ليها بالنسبه للتوقيت الزمني. غادي تمشي غادي تقلب على كازابلانكا. فوالا دونك حنايا هنا لقينا كازابلانكا، غنديرو نكليكو على انغيستري. اي فوالا هذه هي لا باج فينال ديالنا، فيها 1 2 3 4 5 ديال لي بوين لتحت مع اون فلاش، يعني سو سون لي بريزونطاسيون ديال لا بواط ديالك. ولا عندك واحد لا كروا الفوق، هذيك لا بتيت كروا، الا كليكيتي عليها سافا ديسباريتر هاد الشيء وغدوز ديريكتومون دونك لا باج ديال لاكوي. هي هذه عندك فيها اوتلوك كالندريي ايتترا. دونك حنا اوني انتريسي خاصنا نكليكيو على اوتلوك باش تافيشي لنا لا باج داكوي بلوتو لا بوîte دو ريسبسيون. فوالا دابا هنا عندك لا بوîte دو ريسبسيون فيها لي زيميل وفيها كاع داكشي ديالك. دونك هذه سي ليتاب فينال ديال لا رينيسياليزاسيون ديال مود باس. فوالا دونك جيسبر كو سيتي كلير. غادي ندوزو l'installation des Teams. voilà donc كاين جوج ديال الوسائل باش تانستالي Teams. كاينين الناس اللي غينستاليو في ان اورديناتور وكاين الناس اللي عندهم ان سيستم سوا اندرويد سوا ابل. دونك كيلكو سوا لو مويان ممكن كلكم تكونيكتاو في Teams. دونك بالنسبه للناس اللي غادي تكونيكتاو في ان اورديناتور عندنا في لا بواط دو ريسبسيون ملي كتلونسا قبيله من كليكينا عليها في الفوق كاين ان بيتي كاري. راه كتشوف واحد لا فلاش نوار عندكم تما، بيتي كاري فيه دي بتي بوين بلون لداخل، كتكليكي عليه كتافيش لك هاد لا باج اللي فيها لي زابليكاسيون، المنيو ديال لي زابليكاسيون. حنايا اوني انتريسي بار تيمز. راه درت لكم واحد اون بيتيت فلاش نوار تما، اتكليكي على تيمز غتافيش لك هاد لا باج. هي لا باج تيمز في الويب، يعني في النافيغاتور ديالك. عندك انترنت اكسبلورر، موزيلا فايرفوكس، عندك جوجل كروم، سافاري، سا ديبون على اشنو النافيغاتور اللي عندك غادي تقدر تخدم فيه. باغ كونطخ هاد الا كانت لا كونيكسيون من الويب كتكون ثقيله وصعيب انك تخدم فيها اليز. دونك سي بريفيرابل تانستاليها في الاورديناتور ديالك. دونك على هاد الشيء عندك الا كيبان لكم الفوق على اليمين كاين واحد لو سيرك فيه دي لتر، فيه لو بروميير لا بروميير لتر ديال لو نون لو برينون ديالكم. الى شفتوا لو منيو تحت مكتوبه تيليشارجي لابليكاسيون دو بيرو، كتكليكي عليها و سي بون vous pouvez télécharger l'application في لو بيرو وكتافيش لكم ليكون تيمز هكا في لو بيرو ديال الاورديناتور ديالكم. هذا بالنسبه للناس اللي بغاو يانستاليو في الاورديناتور. والناس اللي غيانستاليو في ان اوتر ايكيبمون غادي تمشي للبلاي ستور ولا اب ستور، سا ديبون على شنو عندك. كتكليكي على لا باغ دو ريشيرش كتابي تيمز كتخرج لك تيمز، كتكليكي على انستالي. انا عندي تما اوفرير لان الي ديجا انستالي عندي في السيستم ديالي. دونك ابري كتافيش اون فوا سي انستالي كتافيش لك هاد لاباج. كتكليكي على كونيكسيون، كتابي لادريس ميل ديالك ofppt-edu.ma. لا باج سويفونت كتابي لو مو دو باس اللي اختاريتي، لو ديرنيي اللي صايبتي،
كتكليكي على سو كونيكتي كتخرج لك هاد لاباج اللي فيها الانترفاس الاولى بالمنيو ايتترا و ابري كتنافيغي في لي منيو اللي كاينين بور ديكوفرير تلقى لي جروب انسي دو سويت. كاين الناس اللي غيخرج لهم هاد الميساج ديغور كوم كوا هما ما داخلين حتى شي ايكيب. كاين ان تو بتي بروبليم ديال لا كونفيغوراسيون غتمشيو باش تحلوا هاد المشكل غادي تمشيو للفوق فين كاين هذيك لا فليش كاين واحد لي تري كاين 3 تري ملي تكليكي عليها تافيشي لك هاد لو منيو راه فيه ا بي وفيه الا كتشوفوا لتحت مكتوبه او اف بي بي تي وتما الي كوشي يعني راه هما مختاروا لك باغ ديفو او اف بي بي تي وفيو كو راه وانت راك انفيتي نورمالمون ماشي او اف بي بي تي عليها ما كيلقاك في حتى شي جروب دونك غادي تكوشي لا كاز بلوتو لو شوا او اف بي بي تي انفيتي غيكون عندك واحد لو ميساج pour qui vous demande de patienter اتسنى واحد شويه غتيليشارجي لك هاد لاباج وغيخرج لك نفس لاباج اللي كانت عند الناس اللي ما عندهم حتى مشكل. فوالا دونك جيسبر كو سيتي كلير اي الى تبعتوا هاد المراحل تيل كيل سون ما غاديش يكون عندكم حتى مشكل ان شاء الله. ميرسي pour votre attention.